راح اعلن عن شيء ما ادري اذا يفرحك او لا، ولانك حقيقة حاله استثنائية اعلن واتمنى واتشرف من حيدر ان يقبل هذا العرض، ان يكون حيدر البصير ضيف دائم وحصري في برنامج الكاس لتحليل مباريات الدوري والمنتخب الوطني، ويعامل معاملة اي ضيف واي محلل واي مدرب واي رياضي واي اعلامي يجلس هنا في استوديوهات اي نيوز. تقبل العرض يا سيدي؟ لي الشرف، لي الشرف، لي الشرف. تستاهل والله. العرض الاحترافي قابله ولا لا؟ ما قلت لي. اتشرف. لا والله. والله اتشرف. حضر نفسك. برافو عليك. مباريات منتخب، دوري، احداث، امور غيرها. احمد الغراوي يبلغه قبل يوم ان شاء الله، حتى ايضا نسوي search كامل عن المعلومة. وشرف ان حيدر وجود اسم عراقي، رجل عراقي، قصة عراقية مؤثرة من حيدر ان يكون ضمن كادر وفريق عمل برنامج الكاس. بس ها عندي طلب. نعم. حصريا عبر الكاس. رياضيا، بالجانب الرياضي. رياضيا. ايه حصريا. ممكن استضاف في امور اخرى، يعني ندوات ثقافية وفكريه. لك مطلق الحرية، بس حصريا عبر الكاس. of course. وارجع واقول تعامل معاملة المدرب واللاعب والنجم والضيف بكل الحقوق والواجبات. يكفي ان تعاملوني معاملة الاخ، وهذا أبداً اهم من كل شيء. ابدا يا حيدر، ابدا، انت اضافه كبيرة. شكرا لك يا حيدر.